والله. شنو؟ شنو ما اسف غير علينا؟ فضيحة. انتم شنو لكم؟ احنا لنا دياي. دياي انتم؟ ايه. والله. كان اللحم احسن من الدياي. بعد شهر ب 25. يا ابوي. زين شطيك؟ ها؟ شطيك؟ عشان نرجع هاي. ايه؟ طيبنا الدياي ونرجع لنا 18. انتم فتحتوه انه شو اسمه؟ ما تلينا منه. لا برا افتح قلت. وانت ما اكلت منها؟ والله ما اكلت. افتح عدتها منها. يا اخاف ما اكلين منها. لا واحد بيت حق قبل ابوي ما ماكل. ايش بيه؟ ولا خلنا نشم ايده. هاي ايش؟ هاي بيها ريحة لحم. عمي والله ما ماكلين. لا عمي ماكلين. ياهو عمي رجع لنا فلوسنا. عمي ماكلين منها توتر. عمي ما ماكلين. صيح عليك. يا شنو؟ لما صيح عليك؟ عمي ما ماكلين. ليش صيح عليك؟ يا شنو؟ خليني اعطيك اياها هيك، اعطيك اياها مفتوحة؟ لا عمي افتحها افتحها. لا عمي خذها خذها ما ارجعها. لا عمي شنو؟ لا عمي رايحة. عمي ما اعرفها. عمي شنو تعفص علينا انت؟ انا ما اعفص عليك، انا كنت اعفص عليك. فاتحها هذا كمان. عمي ليش شايلها منا هي اللي حد جاي بيي؟ عمي انت ماكلها. ها. عمي وعلي ما ماكل. اهلك. وحق قبل ابوي ايش بيك انت؟ راح اعطيك 15. اعطينا الدياي. انت صيح علي يا عمي، اصيح علي مو تايله. عمي طيها. وانت لا صيح علي. لا تعطيني. راح اعطيكم 10,000 تردون ولا لا؟ لا ما تعطيني. كذا قالت تعال كذا الشغلة.